هناي رفعت الصافي شو يقول؟ على سنة رسول الله رد تخلي. وطردوني بوقتها وادم تصلي. ابوها يقول مو من ثوبنا وننطي. تنصحوه ياخذ المشاية ويولي. وعمها يقول مو بس ما اقعد وياه، لا هذا بحلم ما قعده ويظلي. ومن قد ما صبرت على الحكي اللي ينقال، المفروض الوحي بساعتها ينزل لي. وامي تقرص بخاصرتي وتقلي وكب هاي البهذلة تال العمر شلي. وقلها الخاطر تحملي. ايه تحملي. وترد تقول ولك هاي المذلة مو للبحلي. وبتهم واقفة تصرخ بظهر الباب، لو ميت ولا هالموقف احسن لي. من يطبب رقبتي بفتحة الحلقات. اي ما يبرد بحبل المشنقة غلي. مفكر بالذهب اكثر من الصياغ. قد ما قلت يا ابو الفضل سهلي. قمت وش قد مشاعر بقن على الطبلات. لا والله.